السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله عز وجل قبل ما نبداو الدرس بغيت نذكرك بأن هذا رقم الواتساب ديالي يمكن لك تواصل معايا عبر الواتساب. إذا كان عندك مشكل في اللغة الفرنسية وبغيتي أنك تحسن هيك فمرحبا، كاين دروس متخصصة إن شاء الله عز وجل غتتعلم الفرنسية بسهولة في واحد الوقت قصير وبمتعة إن شاء الله. إذا على بركة الله. كيف تعبر عن رأيك باللغة الفرنسية؟ طبعا اليوم الدرس السادس، كاين قبل من هذا 5 دروس اخرى، الافضل انك تشوفهم تماما باش تستافد منهم ان شاء الله عز وجل. اليوم غادي نشوفوا جو فوا كو، ارى ان جو فوا كو. جيد. مثلا عندنا جو فوا كو vous avez raison. vous avez raison هذه جمله، جو فوا كو جمله اخرى. اذا هذه جوج ديال الجمل مربوطين بكو. اذا هذه une phrase complexe، يعني جمله مركبه. فهنا عندنا جو فوا هذه جملة، vous avez raison جملة الثانية. جيد. إذا vous avez raison يعني معك حق، معك حق يعني كلامك على حق. إذا جو فوا كو أرى أن vous avez raison، أرى أنك على حق. جيد. Je vois que vous avez beaucoup de questions. Je vois que vous avez beaucoup de questions. إذا question هي الأسئلة، beaucoup كثيرا. إذا je vois que أرى أن vous avez يعني بأن عندك أو عندكم، إذا كان مجموعة ديال الأشخاص كنتكلم معهم، إذا عندكم الكثير من الأسئلة، الكثير من الأسئلة. هنا كيتطرح واحد السؤال دائما، كيقولوا لي الناس علاش كاين question بإس وكاينة دو ما عملناش دي، ما عملناش الجمع. هنايا هاد دو هادي ماشي يعني إذا بغينا نقولوا المعنى ديالها ديال النسب، يعني إذا بغينا نقولوا الكثير من الأسئلة، هذه معناها من، ماشي ديال التعريف، ماشي ان اون الجمع ديالها دي، لا ماشي هذه. احنا عندنا هنايا دو كيسيون يعني الكثير من الأسئلة، بحال اللي غادي نقولوا مثلا ان ساك دو، مثلا دو طوماط يعني من الطوماط. ان ساك واحد الكيس من الطماطم، يعني ساك مملوء بالطماطم. رغم أن عندنا الكثير من الطماطم إلا أن نقول ان ساك دو طوماط، يعني هذا الكيس هذا من الطماطم. فهو ليس ألف لام يعني للتعريف باللغة الفرنسية. إذا je vois que vous avez beaucoup de questions، أرى أنك أنكم عندكم الكثير من الأسئلة. Je vois que votre question n'a pas de réponse concrète. أعيد. je vois que أرى أن votre question، إذا سؤالكم n'a pas ليس عنده réponse concrète. réponse يعني جواب، concrète محدد، ليس لديه جواب محدد. إذا la réponse concrète جواب محدد، n'a pas ليس له réponse concrète. ولاحظ أضفنا دو رغم أن لا توجد في اللغة العربية. je vois que أرى أن سؤالكم ليس له الكثير من، ليس له جواب محدد. جيد. إذا je vois que vous n'avez aucune raison d'agir de cette façon. إذا لدينا هنا، عندنا هنا je vois que أرى أن vous n'avez ليس لك أو ليس لكم بالنسبة للجمع aucune raison أي سبب d'agir للتصرف de cette façon بهذه الطريقة. إذا je vois que أرى أن vous n'avez ليس لكم أي حق أو أي سبب للتصرف بهذه الطريقة. je vois que أرى أن je n'ai pas besoin de crier pour être compris. هذه الجملة مهمة. الجملة اللي كنعطيك هنا كاملين مزيان أنك تكتبهم في الدفتر وكتراجعهم باستمرار، تراجع الأسلوب ديالك كتكتب به وكتعبر به، لأنها غتستافد أن الجمل واجدة كتستافد منها وكتعبر بها إن شاء الله، وكيكون الأسلوب ديالك صحيح وكيساعدك أنك تركب جمل أخرى. إذا هنايا je n'ai pas besoin ليس لدي حاجة، يعني ماشي محتاج. de crier يعني الصروخة،
Le verbe crier هو le verbe صرخ فعل صرخ. De crier pour لكي être compris أفهم لكي يفهمني الآخرون. إذا ليس من الضرورة أنا لست محتاج أن أصرخ كي يفهمني الآخرون. يكفي أن أتكلم ببطء وبصوت منخفض فيفهمني الجميع. جيد. إذا je vois que أرى أن je n'ai pas besoin de crier لست محتاجا للصراخ لكي يفهمني الآخرون. Je vois que إذا je vois qu'il n'est pas sage de résoudre tous vos problèmes avec de la violence. إذا la violence ما معناها؟ la violence هي العنف. جيد. إذا vos problèmes إذا مشاكلكم avec يعني ب طبعا كيكون المعنى ديالها أيضا مع هنا المعنى ديالها بالعنف. إذا je vois qu'il n'est pas sage. il n'est pas sage يعني ليس من الحكمة il n'est pas sage de résoudre حل جميع مشاكلكم بالعنف. أرى أن ليس من الحكمة حل جميع مشاكلكم باستعمال العنف. إذا أقرأها مرة أخرى نقرأها مرة أخرى. Je vois qu'il n'est pas sage de résoudre tous vos problèmes avec de la violence. ممتاز. إذا je vois que les conflits peuvent être résolus avec un grand sourire. Avec un grand sourire. Je vois que les conflits peuvent être résolus avec un grand sourire. جيد. إذا les conflits هي النزاعات والخلافات. résolus أن تحل يعني نحل المشاكل. un grand sourire إذا ابتسامة كبيرة. إذا je vois que أرى أن les conflits النزاعات peuvent être résolus يمكن أن تحل يمكن أن تحل أن نجد لها حل avec un grand sourire بابتسامة كبيرة. يعني بأن يمكن لك يكفي أننا نبتسموا في الأوجه وضباطنا ونحل المشاكل ديالنا بسهولة إن شاء الله. Je vois que vous devez écouter plus et parler moins pour comprendre les autres. Oui, je vois que أرى أن vous devez يجب عليكم écouter يعني أن تسمعوا أكثر et parler وأن تتكلموا أقل moins pour comprendre les autres لفهم الآخرين. les autres هم الآخرين لفهم الآخرين. إذا الإنسان الذي يسمع كثيرا ويتكلم قليلا فهو يستفيد من الآخرين ويستطيع أن يفهم وجهة نظرهم فيتعامل معهم بكل حكمة ولا تكون لا نزاعات ولا خلافات. إذا je vois que vous devez écouter plus et parler moins pour comprendre les autres. إذا الآن نشوفوا التمرين. غادي نستعملوا الجمل اللي فاتت باش أننا نترجموا هذه الجمل هذو اللي غادي نعطيك الآن بالعربية. إذا أرى أن الخلافات لا يمكن حلها بالعنف. إذا غادي نخليك إن شاء الله تترجم هذه الجملة على بركة الله. ممتاز. إذا نشوفوا الحل إن شاء الله. Je vois que طبعا هي أرى أن les conflits الخلافات ne peuvent pas être résolus لا يمكن حلها. ne peuvent pas être résolus لا يمكن حلها. كما قلت لك جمل من هذا النوع كاملين كتبهم في الدفتر وبقى تراجعهم باستمرار. ماشي تحفظهم لا قراهم اليوم وقراهم غدا وقراهم بعد غدا وإذا كان شي مذكرة خذها معك في الطريق في العمل إن شاء الله إلى آخره. فهذا الشيء كامل غيعطيك من بعد أنك ديك الجمل كاملة كتستوعبها وكترجع الأسلوب ديالك يمكن لك تعبر بها بكل بساطة. أصعب حاجة كتجبر الناس حين كيبغيو يتكلموا باللغة الفرنسية هما اللحظة اللي كيبغيو يركبوا جملة فهما كيتبلوكاو. علاش؟ لأن في راسك مجموعة المصطلحات ولكن باش تجبدها كيتجبر مشكل. هذه من بين التمارين اللي يمكن تستعملها هو أنك تكون عندك مجموعة جمل نصوص مقاطع من النصوص فقرات يعني واجدة وانت كتبقى تقراها باستمرار تقريبا درجة الحفظ ومن بعد كتنساها ولكن الأسلوب كيبقى في راسك ياك. فهذه هي الفكرة.
فان شاء الله عز وجل عندهم بين التمارين اللي كنعملوا في البرنامج ديال فرونسي 5.5 خصوصا في مرحله التعبير الكتابي ومرحله التواصل. التعبير الكتابي والتواصل كنخدموا على هذه النقط هذو بالخصوص. المهم هادو من بين التمارين، اما كاين تمارين كثيره وتقنيات كثيره باش كتقدر انك تحسن المستوى ديالك. اذا ان شاء الله عز وجل بغيتي هذا البرنامج ديال الفرنسيه فكاين يوميا درس ممكن انك تستفيد بسهوله وبمتعه حتى ان شاء الله عز وجل تحسن. اذا بالنسبه لهذه الجمله هذه جو فوا كو لي كونفلي، يعني ارى ان بان النزاعات ne peuvent pas être résolus، لا يمكن حلها avec de la violence، بالعنف. كما قلت لك افيك كتجي المعنى ديالها مع و بي، فافيك لا فيولونس هي بالعنف، افيك عمر مع عمر يعني خرجت من المنزل، افيك عمر يعني مع عمر. جيد. نشوفوا هذه الجمله هذه. ارى ان اصدقائي لا يعرفون كيف يتصرفون. ارى ان اصدقائي لا يعرفون كيف يتصرفون. اذا ان شاء الله عز وجل نخليك تترجم هذه الجمله. ممتاز. إذا نشوفوا الحل إن شاء الله معطيتنا. أرى أن جو فوا كو أصدقائي ميزامي لا يعرفون ne savent pas le verbe savoir. إذا يعرف أو يعلم كيف comment يتصرفون le verbe agir. علاش من agir في الانفينيتيف؟ لأن عندنا le verbe savoir قبل منه. ne savent pas comment agir، يعني ممكن comment نزولها نهائيا، فلا يعرفون تصرفا، ف ne savent pas agir. جيد. إذا je vois que mes amis ne savent pas comment agir. أرى أن الخلافات لا يمكن حلها بابتسامة كبيرة. ترجم لي هذه الجملة هذه. بالنسبة للترجمة ديال الجمل من العربية للفرنسية هو واحد التمرين ممتاز ياك. طبعا إذا جبرتي اللي غيساعدك وكيعطيك الحلول وكيشرح لك كيفاش أن هاد الجمله ترجمت هيدا وهذه علاش عملنا لها هيدا باش كتقن انتينا اللغه الفرنسيه، لان ضروري تدوز من هذه المرحله اذا كانت عندك فرنسيه ضعيفه ودائما باقي لحد الان كتفكر بالعربيه وكترجم بالفرنسيه. فهاد المرحله هذه ضروري خصك تدوز منها، يعني تتعلم انك تفكر بالعربيه ولكن حين ترجم بسهوله، يعني ترجمه صحيحه. بحال دابا هذه ارى ان الخلافات لا يمكن حلها بابتسامه كبيره، غادي نترجموها Je vois que أرى أن les conflits اللي هي الخلافات لا يمكن حلها ne peuvent pas être résolus. لاحظتي بأن الجملة دابا بقينا كنستعملوها، فإذا دخلت لك راسك بقى تستعملها دائما بابتسامة كبيرة إذا avec une grande sourire، ابتسامة كبيرة. إذا الأمر بسيط ياك. فكما قلت لك في البرامج اللي عندنا ديال الفرنسية كاين عدة مراحل. كاين المرحلة ديال القراءة بالنسبة للإنسان اللي باقي ضعيف باقي ما كيفهمش يقرا الفرنسية، شي واحد امي في الفرنسيه ياك، او شي تلميذ صغير عاد خصو يتعلم ولا هادي. كاين البرنامج ديال الفهم، وكاين يعني اللحظه الانسان ما كيفهمش اي حاجه قراها ولا سمعها، وكاين البرنامج ديال التعبير الكتابي في حال هادشي اللي كنعملو دابا. وطبعا يوميا درس في هاد البرامج كاملين، يوميا درس حتى كتقن ان شاء الله عز وجل البرنامج، كتقن كل مرحله وما كتبقاش عندك مشكل فيها. وموراها التواصل الكومونيكاسيون. فكل برنامج من هاد البرامج فيه شهرين ديال التكوين. بغيتي تبدا معنا هاد البرامج مرحبا، ديك الساعه تواصل معايا في رقم الواتساب اللي اصلا عطيته لك في الاول ديال الفيديو، كاين ان شاء الله غتجبروا في الاخر الفيديو ان شاء الله. اذا نزيدوا هاد الجمله هذه. ارى ان الخلافات لا يمكن حلها ابدا بابتسامه كبيره. اذا ضفنا هنايا ابدا، قبل كانت عندنا لا يمكن حلها بابتسامه كبيره، حين ضفنا ابدا كيفاش يمكن تبدل الجمله؟ على بركه الله. مزيان. اذا لاحظتي بان غير كنبداو نبدلوا في الجمل كتبدل حتى طريقه الترجمه وحتى المعنى اللي بغينا نقولوا. لا يمكن حلها، هذا الراي ديالي، لا يمكن حلها، ولكن ربما كاين الحل انا ما عارفوش. اما لا يمكن حلها ابدا يعني بالتاكيد راه جامي، هذا ابدا معناها هي جامي ابدا. اذا je vois que les conflits ne peuvent jamais être résolus. قبل كانت عندنا ne peuvent pas، لاحظتي ne peuvent pas être résolus. دابا زولنا با وعملنا عوضة، عفوا عملنا عوض با عملنا جامي. ne peuvent jamais être résolus avec une grande sourire. فان شاء الله عز وجل نتمنى انكم استفدتي مزيان من هذا البرنامج هذا ولا هذا الفيديو هذا. دروس كثيره كاينه عندنا في الصفحه اللي هذا، نتمنى انك
دعم الجيم الصفحه وبارطاجي هاد المحتويات كامله مع الاصدقاء ديالك. دروس كثيره كاينه في يوتيوب، نتمنى انك تستافد منها. قناه ديال يوتيوب يعني تابونا فيها وتبارطاجي المحتوى ديالها مع الناس اللي يعني محتاجين الفرنسيه ومستعدين يقراو معنا. وبالنسبه لك انت كما قلت لك رقم الواتساب هو هذا، بغيتي تطور المستوى ديالك في الفرنسيه الخير موجود ديال الدروس، خصك غير تكون مستعد انك تقرا ان شاء الله. كنتمنى لك التوفيق ومرحبا بك معنا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.